بسبوسه. بس ولادنا بدهم ايس كريم، بدهم شيء مسقع. اذا في برد كتير بدك تدفي، اذا في حر كتير بدك تبوردي الجسم. إلي رح نعمل ايس كريم بالبيت، خبريه شو في بالايس كريم. جيبي كتاب Diet for a New America، اعمليه بالبيت. انت عصري شو بحبوا، فريز، بطيخ، شمام، شو في عندك موسمي، عنب، وحطيهم هيك بالمربعات وحطيهم بالثلاجة بالفريزر، وحطي لهم عودة. ماما هيدي أحلى من هيدا. اعملي ليموناضة، دبس أو دبس تمر، دبس عنب، ومي، موارد، وصنوبر، ونتفت عطر أو موارد، أو حطيتي حبق، أو بتصير تشبه الجلاب. ماما هي ليموناضة. إذا بتحسي إنه فينا نعمل ليموناضة، أنا بعمل كل مثل المزاهر والموارد، كل الأعشاب الشافية بعمل منها تقطير. بشتري عندنا ببيت السلام، وإن شاء الله عندكم كمان. نشتري وبحط مي، بدق لهم ثلج إذا في شوب كتير، وبقول لهم هيدي حطيت فيها قصعين، هيدي زعتر، هيدي مردكوش. يا الله شو طيب. بقول لهم ايه كثير منيح للمرض، كلنا عندنا امراض وكلنا اجسادنا مريضه، ضروري نضلنا ناخذ ادوية، بنركض من طبيب لطبيب، من عملية لعملية، وما بنحكي الا بالدواء وبالحكيم وبالعمليه. والحمد لله 35 سنة ما بعرف شو حبه الدواء. بجي بصوم، لا عنا نصيب. واذا عزت بسال دكتور ميشيل حتى بحكي لي انا وياه طبيبي وبنحكي، بسال فلان اصحابنا هالاطباء الزملاء، بيقول لي لا ما في لزوم. دكتور ميشيل حتى بالمستشفى بيقولوا بدنا نشحطك خيي ما بتبيع ادوية، بقول لهم ما لها لزوم، تطلعوا فيه عايشوا بسيط لانه ما بيتاجر، بيعرف شو التجارة، عم بيقرا كتب وتوحيد وهو من هالطريق. بس تصير تعرفوا الحلال والحرام، الحلال بيروح والحرام هو صاحبه واهل الدار والدولار والدينار.